السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير. النهارده هنتكلم عن الحماية في الاكسل. ازاي اعمل حماية لشيت اكسل وازاي اعمل حماية للورك بوك كله. بمعنى انا عايز اعمل حاجة من اتنين، يا اما اخلي الورك بوك اللي معايا ده ما يتفتحش الا بباسورد، وفي الحالة دي انا هستخدم حماية على الورك بوك كله، او انا محتاج اعمل حماية على الشيت اللي انا شغال عليه بس. يعني انا دلوقتي بشتغل على شيت درجات الطلاب، في ناس زمايلي شغالة على نفس الشيت ده بتقرا الحاجات دي وبتكتبها في ورقة مثلا، لكن مش محتاج او مش عايز اي حد يغير في اي رقم من الارقام دي. في الحالة دي انا هعمل حماية للشيت مش الورك بوك. يعني انا عندي طريقتين للحماية في الاكسل، يا اما اعمل حماية على الشيت بمعنى ان لما حد يدخل على الشيت ما يقدرش يعدل عليه، او اعمل حماية على الورك بوك كله. وفي الحالة دي الورك بوك، او اما اعمل دبل كليك علشان افتح الورك بوك ده او المستند ده بتاع الاكسل، هيطلب مني باسورد. طيب خلينا نعرف نعمل الكلام ده ازاي. في الاول انا محتاج الشيت اللي انا شغال فيه ده محدش يقدر يعدل عليه، اعمل باسورد بحيث ان اللي يدخل على الشيت اللي هي بتاع درجات الطلاب ده يجي يبص بس، انما يجي يعدل على الارقام ما يعرفش. نعمل الكلام ده ازاي؟ روح كده قائمة ريفيو، هتلاقي في حاجة اسمها بروتكت شيت، دوس عليها. هيطلب منك باسورد، اكتب انت الباسورد. طبعا الباسورد لازم تبقى حافظه علشان تعرف تفتح البروتكت بعد كده. قول اوكي. هيطلب منك الباسورد مرة تانية علشان يتأكد ان انت حفظت خلاص الباسورد ده، وبعدين نقول اوكي. كده اتعمل بروتكت على الشيت ده. طيب تعالوا كده نغير اي رقم. هيقولك لا، ما ينفعش تغير، لازم تعمل ان بروتكت الاول. ازاي اعمل ان بروتكت؟ هتروح قائمة ريفيو وبعدين تعمل ان بروتكت للشيت. طبعا لو انت عارف الباسورد، انت طبعا اللي بتبقى حاطط الباسورد هتبقى عارفه، انما اي حد تاني مش عارف الباسورد مش هيقدر يدخل يعدل على الشيت ده. خلينا نكتب الباسورد كده بعدين اقول اوكي. تعالى بقى مثلا نعمل دي 500، خلاص هتعمل 500 عادي خالص. طيب دي طريقة في الحماية علشان اعمل حماية للشيت. لا والله، ده انا مش عايز اعمل حماية للشيت، ده انا عايز اعمل حماية للورك بوك كله. بمعنى ايه؟ اما حد يفتح الورك بوك ده او مستند الاكسل ده يطلب منه باسورد وما يدخلش الا لما يكتب الباسورد. طيب اعمل الكلام ده ازاي؟ هتروح قائمة فايل وهتدوس على انفو، وبعدين هتدوس على اول زرار اللي هو بروتكت ورك بوك، دوس عليه. هيطلع لك اختيارات، بيقول لك انت عايز البروتكت ده يبقى ازاي، يعني انت عايز نعمل لك حمايه بانهي طريقه. انا عايزه يطلب مني باسورد اما اجي افتح الورك بوك ده. require a password to open this workbook، انا عايزك تطلب مني باسورد اما افتح الورك بوك. هندوس عليها. هنا هيطلب مني الباسورد، طبعا هحط الباسورد وبرضه هبقى متاكد منها واحاول منساش الباسورد دي علشان ما يبقاش فيه مشكله. اوكي. هيطلب مني الباسورد مرة تانية علشان يتأكد ان انا حفظتها. خلاص كده ادام اتعمل يعني العلامة الصفرا دي، خلاص كده انت حطيت باسورد على الورك بوك ده. تعالوا كده نقفل الورك بوك ده خالص. اما تقفل الورك بوك هيسألك انت عايز تحفظ او لا. طبعا لازم تدوس سيف، لو كنسلت او دونت سيف يبقى انت ما حفظتش اخر خطوة اللي هي عمل الباسورد، فلازم تدوس على سيف علشان تحفظ اخر حاجة انت عملتها. احنا كلنا هندوس على سيف. طيب تعالوا نجرب بقى نفتح شيت الاكسل اللي احنا عملنا له باسورد. نفتح درجات الطلاب كده. هيطلب منك الاول ايه هو الباسورد بتاعك علشان تقدر تفتح الورك بوك ده. طيب لو انت مش عندك الباسورد او مش عارف الباسورد او نسيت الباسورد، مش هتقدر خلاص تفتح الورك بوك ده. خلينا نكتب الباسورد كده وبعدين انتر. فتح، مفيش مشكلة خالص في الورك بوك. يبقى انا كده عرفت طريقتين علشان احمي شيت الاكسل بتاعي او الورك بوك بتاعي في الاكسل، سواء انت هتعمل باسورد على الشيت او باسورد على الورك بوك كله. طبعا لو عملت باسورد على الشيت، الشيت التاني ما بيبقاش محمي. يعني المفروض لو انت اشتغلت بالبروتكت شيت، خلي بالك انت المفروض تعمل بروتكت لكل شيت لوحده. لو انت هتشتغل بالبروتكت شيت يبقى انت عارف ان البروتكت شيت ده، لو انا هعمل مثلا باسورد
كده انا حميت الشيت ده بس اللي هو بتاع درجات الطلاب، انما الشيت التاني ده مش محمي. فانت تبقى عارف الموضوع ده، لو انت اشتغلت او عملت حماية للشيت يبقى انت عارف ان الشيت ده بس هو اللي معمول له حماية، وبقيه الشيت اللي موجوده في الورك بوك عندك مش معمول لها حمايه. طيب لو انا عامل حمايه ليه، خلاص انا عرفت ازاي افك البروتكت بتاعه الشيت. انما بقى لو عامل حمايه للورك بوك كله، والمفروض ان كل ما اجي بفتحه بيطلب مني باسورد، ممكن اشيل الاوبشن ده؟ ممكن. طبعا لازم تفتحه الاول علشان ما حدش يقول لي طب ما انا ممكن اشيل الباسورد. لا، لازم تفتح الشيت وتحط له الباسورد علشان يفتح، وبعد كده تشيل الاوبشن ده او تشيل الباسورد منه. طيب هنشيل الباسورد ازاي من الورك بوك كله؟ روح تاني فايل، انفو، نفس الخطوات بالظبط، بروتكت ورك بوك، ريكواير ا باسورد، هيطلع لك الرسالة دي وفيها الباسورد اللي انت كنت كتبته. حدد الباسورد ده وامسحه ديليت، وبعدين قول اوكي، وبعدين ارجع وسيف الخطوة دي. لو احنا قفلنا دلوقتي شيت الاكسل وفتحناه مرة تانية، خلينا نجرب. طيب تعالوا نفتح الشيت اللي احنا كنا شغالين عليه اللي هو درجات الطلاب. مش هيطلب مني باسورد ولا حاجة لان خلاص انا شلت الباسورد. بكده اكون عرفت اعمل حماية للشيت اللي انا شغال فيه او حماية للورك بوك كله اللي انا شغال فيه في الاكسل. ان شاء الله تكونوا استفدتوا من الفيديو. لو استفدت من الفيديو ما تنساش تعمل لايك وشير علشان غيرك يستفيد. كمان لو لسه ما اشتركتش في القناة، اشترك في القناة وفعل الجرس عشان يجيلك كل جديد. اسيبكم في رعاية الله.